سعيد هنا. المرحوم خرج الراس من السبيطار، قال ديوني لداري باغي نموت في محالي، ما خرجوا لا سعيد نصيري لا بنت اختو. هذه شهادة لله، سعيد هنا في الدنيا وفي الاخرة. واش انا قلت لكم خلصت شي كريدي؟ هذا رجل طيب هذا. علاش كيكذبوا؟ انا ما عمرني قلت انني خلصت. وهذوك الناس اللي تيدعيو بان الناصري كذا الله ياخذ فيهم الحق. انا والله ما كنجاوبهم وما عمرني غادي نجاوبهم، لانني انا اكبر من هذا واسمى من هذا، وكذلك انا مسامح كل من ظلمني وكل ما بغى يظلم سعيد الناصر. انا مشاو لي لعائلتي، لبناتي، لبنت بنتي. يعني عندكم مشكل مع الفيلم، هضروا على الفيلم، علاش كتمشيو للشخص ديال سعيد الناصر؟ حاولوا، راك شتي الغيظ والواحد كيهضر بواحد الاداء بحال الا باغي ما كراش. انا وليت كنخاف غير شي واحد يجي يخشي فيا شي موس ولا يضربني من اللور، وليت كتخاف. مراتي زعزعوها ولات مخلوعه ولا تقول لي هذا الشيء راه هجوم، غير هذا ارهاب وابتزاز، راه حشومه، عيب، حرام. ولكن الحمد لله، شوف الا حسبتي المنابر اللي هي تبث الحقيقة، وإلا كان منبر واحد او لا جوج المنابر او لا ثلاثة كاع لا يعني شيئا. وكذلك الجمهور المغربي الحمد لله عارف شنو كاين وذكي، وبارك عندنا دعوه ديال الخير.